تبدل اللي باش يولي فيديو؟ والله حاجة غريبة. نسجل باش نقول كلمتين على سي سليم الرياحي. لا اتهمه انه حرض ولا اتهمه انه حرض ناس، اما فما ناس يمكن تحب سليم الرياحي، اما اذا كان وصوروني ضربوني وطيحوني، اذا كان الناس هذوما معناها هكايا سليم الرياحي الناس متاعك، مازلت كي نحكي انا معناها على سليم الرياحي ولا اتهمه بالحق باش ما يقولش اتهمني اللي انا حرضت الناس. هاو كيفاش ناس عمرها ما صارت لي في تونس، عمره ما صار لي الحكاية هذه، وعمره ما كلمني حد في شارع بورقيبة، حتى النهضويين، حتى وقت سبيت بن علي، حتى وقت سبيت الغنوشي، وحتى وقت اختلفت مع حمى الهمامي. اخسر كيفاش ناس تعتدي عليا، معناها انا نستغرب. ما نقولش سليم الرياحي محرج الناس هذوما، هذوما ناس كانوا قاعدين سمعوني نحكي على سليم الرياحي، مازلت ما سجلتش، يدخلوا عليا يعنفوني ويعملوا هذا الكل. بسم الله الرحمن الرحيم. نحب نقول سي سليم مازلت ماكش رئيس. هذوما جماعة يمكن يحبوك عملوا هكا، ما الشجرة فيا من بعد. شكرا للي اعتداوا علي وما نعرفهمش شكون، اما نعرف شكون بوهم. هما بهايم ما يعرفوش اللي انا نعرف هما منين، ولاد شكون نعرفها. تويكا ماشي نرفع قضية.